عسلامة عسلامة. اليوم باش نطيبوا مرمز. المرمز هذه أكلة تونسية، الباز متاعها هو البصل والحمص. خدينا بصل كما تشوفوا، البصل هذايا وقته توا في الربيع، آخر الربيع أول الصيف توا وقته. خدينا 5 روس بصل، 4 كبار وحدة صغيرة هذيك باش نقليو فيها اللحم. خدينا حمص ما يفوتش 100 غرام، حمص منفخ. خدينا زادة عندي طريفات علوش كما تشوفوا، باش نعملوا بالعلوش بالخروف. عندي زادة كعيبات طماطم كعب، طماط فريش كما تشوفوا. هذوما 3 باش نحطهم في المرقة من الاول، وهذه باش نرميها في الاخر. نقطعها اون كارتي على 4. عندنا الزيت، الزيتونه الكيلة نتاعكم تاع العاده، فنجان زيت زيتونه. عندنا لفاحات فلفل اكحل باش نحطوا شويه منها توا وشويه في الاخر بالكل كي نجيو نطفيو على الطنجره. عندنا كركم، عندنا الملح، وعندنا شويه فلفل زينه. عندنا زاده مغرفه نتاع ماكله معجون طماطم، طماط كونسونطري، ومغرفه صغيره نتاع قهوه هريسه. هذه هي اللوازم نتاعنا. عندنا زاده قرينين فلفل اخضر باش نرميوهم في الاخر كالعاده كيما كل مرقه تونسيه. عندنا الحمص نتاعنا هذاك نسبقوه شويه في الماء اللي باش نسقيو بيه. هذه هي الكسرونه نتاع الماء اللي باش نسقيو بيه من بعد باش نسخنوه بطبيعتنا. نحطوا فيه الحمص ونحطوه على الغاز يطيب. نبداو توا ناخذ توا طريفات اللحم نتاعي باش نفوحهم يرتاحوا شويه في فاحهم. مادام انا قشرت البصل وقشرت الطماطم وقصيتها، دونك هذوما طريفات اللحم نتاعي نتاع العلوش خروف. نحط الملح، نحط الكركم، نحط شطر الفلفل اكحل والاخر نخليه في الاخر. نحط شويه بابريكا فلفل زينه. قطره زيت. خلي اللحم هكاكا يتشرب بالكدا فاحو. خليه يرتاح شويه. هيك هو اللحم فوحته، نغطيه نخليه يرتاح. مادام حضرت البصل، قلت لكم 4 بصلات كبار كما تشوفوا هكا. هذا البصل الربعي توا وقته، وبصله صغيره هذه باش نقلي فيها. دونك قشرهم هكا الساعه من الاول. من الاول كيف هكا نقشرهم الكل. هذا هو البصل اللي قشرته وغسلته بالكدا شللته. هذوكم ال4 باش يجيو في المرمز من بعد، وهذا باش نقليه مع اللحم. وتوا باش نمشي للكعبات الطماطم الفريش باش نقشرهم ونقصهم طريفات صغار. تنجموا ترحيوهم زاده. هذه هي الطماط فريش قصيتها، قشرتها وقصيتها، وخليت الكعبه الصغيره هذه في الاخر باش نخليها للاخر. وتوا باش نركب الطنجره. تنساوش اللي المرمز يحب طماط فريش، معناها يحب طماطم الكعب. دونك كعيبتين 3 باهي. نمشيو لطنجرتنا، نحطوا الزيت كيلة نتاعكم تاع الزيت. انا نطيب كما تعرفوا بزيت زيتونه. شعلت الغاز، ناخذوا هاك الكعبه الصغيره نتاع البصل هذه ونقصوها جويده، مش خشينه كيما باش نقصهم بعض. قصوها كيما تشوفوا. خليو بها اللحم خاطر كيما العاده كيما اي طنجره باش نقصوا بصلتنا من الاول. هذاك هو قصينا بصلتنا.
هو باش نحطوا اللحم اللي خليناه بفاحو، اللحم اللي خليناه يرتاح شويه في الفاح نتاعو نحطو. هذايا تنشلل ومن بعد استحن فيه شويه فاح. خليه يتقلى شويه جست ما يتقلى شويه اللحم كيف هكا. نحطوا الطماطم نتاعنا الفخاش كما تشوفوا هكاكا خذا لونه بالكدا. نحطوا الطماط فخاش كما قلت لكم قبيله. استغل الفرصه هذاك انا ديما نسقي بالماء السخون ويلزمكم تسقيو ديما بالماء السخون، تمرقوا معناه بالماء السخون. نطيب فيه في الحمص، خاطر الحمص يحسرب كان نحطو توا يحسرب شويه. خلط عليها طماطم المعجونه كما قلت لكم مغرفه نتاع ماكله باهيه. كيف مغرفه صغيره نتاع الهريسه. اللي ما عندوش هريسه يطيب بالبابريكا فلفل زينه. حرك بالكدا خليوهم يتقلاو شويه من غير ما نزيدوا ماء جمله. توا كما تشوفوا طماطم الكعب خاطر تسيب ماها، والمرمز ما يحبش برشا ماء، مش باش نسقيوه برشا، راه مش باش نمرقوه برشا، شويه بركه. فين تنشح الطنجره نتاعنا نسقيوها شويه. كما تشوفوا تحلت الطماطم المعجونه مع طماطم الكعب. دونك خليوها تتقلى شويه. والمرمز راهو ما يحبش النار قويه، نار هاديه. نغطيو عليها شويه نخليوها على نار هاديه ونمشيو نحضروا البصل نتاعنا. باش نوريكم كيفاش باش نقصوا البصل نتاع المرمز. ناخذوا البصله هذه نقصوا على 2 باش نقصوها جرارات هكا دي لاميل معناها هكا. كما تشوفوا دي لاميل كما هكا. لا هي خشينه لا هي جويده. شوفوا هذا البصل نتاعنا قصيناه الكل. نرجع نتفقد الطنجره. هذه هي الطنجره نتاعنا كما تشوفوا في المرحله هذه. مادام احنا قصينا البصل هيك تقلات، باش نزيدها شويه ماء على جنب من الماء هذاك اللي عندي على الغاز يغلي فيه الحمص. نزيدها تشيشه ماء اخر باش نغطيها نخليها ربيع ساعه كيكه، ومن بعد نحط لها البصل نتاعها. وانا نتفقدها ديما تنقص الماء نزيدها شويه. رجعت لكم بعد 15 دقيقه بالضبط. من الاول قلنا قليناه هكاكا 5 دقائق وتوا 15 دقيقه. كما تشوفوا ديجا بدا الزيت نتاعو يخرج، معناها راهو طنجرتكم مريقله. دونك توا باش نزيد الحمص. خرجتو انا الحمص من الماء اللي سقيت بيه قبيله. هاو نزيد الحمص نتاعي
قلت لكم الحمص ما تفوتوش 100 غرام. وتوا في المرحله هذه باش نزيد البصل. ما نسمعش نستحق ماء خاطر البصل باش يزيد يسيب الماء نتاعو. خلي البصل هكا تو يذبل ونرجع له شويه اخر. رجعت لها بعد 5 دقائق بالضبط. تو نجم نحركها طنجره من غير ما نزيدو ماء. خلي ساعه البصل يسيب الماء نتاعو ومن بعد نشوفه في الاخر. هذا هو المرمز راهو كيما نطيبوا فيه الاصلي من غير اضافات من غير حتى شيء، ماهوش غوفيزيتي. خليوه هكاكا يطيب في عقله. المرمز يحب يطيب في عقله ونرجعوا له شويه اخر. نرجعوا بعد ربع ساعه لطنجرتنا كيما تشوفوا. حركوا مازلنا ما زدناهاش ماء بالكل. عندي شويه الماء اللي فضل من تطيب يجي اقل من كاس اللي فضل من تطيب الحمص باش نزيدو اقل من كاس ديراليكس يجي مش برشا. خليوها مازال اللحم ما طابش الحمص ما طابش. نزيدو نخليوها تطيب في عقلها ربع ساعه اخرى ونرجع لها. رجعت توا للطنجرة بعد أكثر من 7 دراج. توا اللحم قريب يطيب طاب وديجا طاب. توا عندنا كعبة الطماطم الصغيرة هذيك باش نقصوها دي كارتي كيما هكا. كارتي سما 4 نحطوها. وعنا كيف 2 قرون الفلفل نحيولهم القعامر نتاعهم ونشقوهم ونحطوهم. خليوه دريج هكاكا يكون المرمز نتاعنا طاب. قالنا في الاخر باش نعملوا رشه فلفل اكحل. هذا هو المرمز كيما نطيبوه احنا كيما طيبوه جدودنا قبل من غير حتى اضافات من غير ماهوش غوفيزيتي. دونك نكملوا الدرج هذايا نتاع طياب الفلفل ونرجع لكم. هذا المرمز نتاعنا طاب. تنجموا طيبوه بالدجاج ولا البقري ولا العجول. اما لا سول ديفيرونس هي تزيدوا الفاحات. الدجاج والعجول والبقري تزيدوهم التابل والكرويه ولا راس الحانوت البهارات هذوكم اللي تعرفوهم. دونك طاب الفلفل 5 دقائق الاخرانيين وقت اللي طيبوا الفلفل ما تغطيوش الطنجره باش تقر زيتها. نقولوا احنا تقر دامها. عندنا شويه النفه هذيك نتاع الفلفل اكحل اللي خليناها قبيله توا باش نرشوها هكاكا. فلفل اكحل فخي يبنى. وتوا باش نطلعوا صحن. نطفي على الغاز ونطلع صحن. دونك كما تشوفوا الصحن نتاعنا باش ننظفه من غادي. هذا هو المرمز. كان اول مره تشوفوا قناتي فضلا لامرا اعملوا اشتراك وفعلوا الجرس وان شاء الله في اكله اخرى. بسلامه.